قولوا لي من وقتها ما طليتش عليكم. l'essentiel راح درت دوش باه نصحصح، وزدت وجدت فنجان قهوة وجيت نطل عليكم. بنتك مرضت، sinon انتي من وين ساكنه؟ كل خطره في دار. بنتي مرضت حبيبتي، وراي الحمد لله، نقولوا الحمد لله على كل حال. اسمع، ندير لكم كما هذاك اللي يحب يكون فروح سنية شحال يبانو كبار. قلت لكم كما هذاك اللي ما يحبش يحل بالناس. علاه يا اختي كل خطره في دار؟ راني في داري، عندي 4 سنين وانا مصطاليه هنا في الجزائر في العاصمة يا خو. كل خطره في دار، ساعات نروح لدارنا نزورهم في خنشله، وساعات نروح لدار شيخي. هذا ما كان عمري. علاه تقولي لي كل خطره في دار يا عمري؟ على بالكم les messages كيما هادو راهم بالعرام. اللي ما عندوش نتوما ما عنده والو. ربي يرزقكم الخير، ربي يعطيكم ويمنيكم. ها ها، رديت عليك، واليوم اللي رديت عليك ايا ما كتبتيليش دردشه، درتي لي هذه عصايك. على بالكم والله ماشي ما نردش عليكم، les messages بزاف، نحاول هكا ن répondi، sinon يجيو les stories تاع النمان. اعتذر من كل وحده مرة تكتب لي وما répondيتش عليها. منين ذاك ن répondi عليكم كامل، ومنين ذاك شوية وهي طيحه. هذاك ال roulé حبيبتي حطيته في الكوكوت مع هذاك ليدام نتاعو طلق، نحيتو يعني بعد ما طاب وتحمر. الله الله، هذاك ليدام نتاعو لحت عليه بصله مقصوصة des morceaux صغار، شوية بصله، شوية ملح، شوية فلفل الكحل، وتزيدوا ديروا ما من هذاك تاع la sauce الاولاني تاع ال roulé باش يجيكم بنين. اذا ما عندكمش تقدروا ديروا ما عادي، mais يكون ديروه هو خير وخير. درت ثاني épices تاع الفرماج، وبعدها ديروا crème liquide، تلوحوا كاس crème liquide، شوية فرماج اذا عندكم râpé ولا، راح يزيد لك البنه. وهذا ما كان. المرة الجاية نعطيها لكم بالتفصيل خير. تجي بني و champignons، les champignons نسيتهم. بعد ما تذبل البصله وكلش تحطي champignons، بعد باش ديري تمرقي وديري، ماشي تمرقي، شوية ما برك. عند واحد la page دوك ن partagيها معكم، commandيت même واحد ال tissu هذاك الخفيف اللي توما تهبلوا عليه تحبوه، وثاني وحده في ال vert ما حبيتش نلبسها، قلت الايام الجاية ان شاء الله نلبسها ولا. المهم هي محطوطة تهبل هذيك ال vert. اليوم حكمت لي على هذه تاع القلوبه كش ما كان. المهم على بالكم حكايته حكايه، commandيتو ونستنى فيه يوصل. ايا هو حكمو الزوج، هو و commande وحده خلاف commandيتها، وداهم للبيرو، وانا نستنى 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 حتى ال commande ال deuxième باللي كي عيط قلت له ما وصلتنيش، قالوا لي non راهي livrée c'est bon. ايا كي حوست نفهم قلت له les commandes راه ما وصلونيش، قال لي راهم عندي في البيرو. ايا غير اليوم وين جاني، وانا commandيتو باه ندير به الايام الاولين. mais bon المهم وصلني، ما يهمنيش، ما خاطرش انا بزاف عجب لي وندير فيه ديما، يعني في مناسبات، في رمضان، في العيد، حاجة بالطبع. كون تشوفوه واش ثقيل وكيفاه خشتو، كيفاه فيه هذيك تاع السنبله يهبل. نخليكم هنا la page تاعو، sinon راني filmيتو اليوم كي كنت نجبد فيه في الكوزينه، tellement عجب لي بزاف حبيت ندير لكم unboxing، و tellement انا ديما رمضان وحاكم عليا رمضان والقهوة مهبلتني، ما ن partagيش معكم، مصوره هنا حوايج يوصل لي الليلة ما نعرف كيف راني فايقه. بعد الدوش ما شيحت شعري، غير مسحته كما راكم تشوفوا فيه. جبت la crème نتاعي، كريمة هذه ongles نتاع Kaliderm، راح ترطب لكم يديكم ما شاء الله. اذا مازال ما جربتيهاش كي طلعتي. شوفوا عندهم تاع ال fraise، عندهم تاع جوز الهند، عندهم تاع citron، عندهم تاع الخزامه، عندهم plusieurs. شوفوا جاي صغيرونه باهيه، جاية من هيك تقدري تحطيها في ال sac نتاعك، يعني ما dérangيكش كي تكوني خارجه، surtout راكو في رمضان، راهو بارد الحال، يديكم يتشققوا مع الماعن. ايا قول لي شكون فيكم اللي ما تغسلش الماعن؟ شوفوا خليكم la photo تاعها لهنايا، هاي ليكم. شكون فيكم اللي ما تغسلش الماعن؟ يا ولدي اذا ما تغسليش تغسلي مغرف ولا فنجان. انا المغارف نغسل 70 مرة في النهار، على بالكم نجبدهم كامل كي نكون نطيب، هذا بوراك، وحده لل thon، وحده للفرماج، وحده للبطاطا، لازم فيها. المهم شوفوا لي تعطيكم واحد الترطيب وواحد الريحه. جربوا هذه تاع ال fraise، ترطيب وريحه ما شاء الله. جماعة الخير، remarquيت حاجه، على بالكم البنات كي يجيو يديروا لكم les stories كون ما يحطوش الحطه وما يجبدوش شعرهم ويمكيجو ما يطلوش عليكم قليل. انا ما على باليش داخله في اللامبالاة، داخله في النيه، داخله في الهبال، جاية مهيبله، ما على باليش. على ما رحتش ليسيت شعري وعدلت روحي ونجي نطلع ليكم ونحكي معاكم بكامل انا. شوف الفلتر اللي راحك. نايلو زوج دمعات، بصح هو يضحك، انا جاني يضحك في وجهي، جاي يضحك. المهم هيا فهموني، قولوا لي هاجر علاه ديري كيما هيك من دوم الناس كامل كامل يحطوا الحطه ويجيو يحطوا التليفون ويبداو تا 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 وحده وحده، غير انا مكركبه في الدروج. لبي شكون اللي ناض من اللومه؟ لبي يعني ماما، لبي لبي عينها منفوخه. يما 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 يما، حضني ماما وحده، حضني يما. تشوفي بطوليس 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 قلبي، ما تدورش. حابة تدور التليفون، حابة تشوفي مع من نحكي. اني مانيش مع ماما ونيش مع بيا، اني مع صحاباتي، مع صحاب. قولي صحاباتي، قولي صحاباتي يا حبيبي، يا حبيبي قولي صحاباتي. بنتي كي تنوض من الرقاد كيما انا كي نوض ومانيش شاربه قهوة، تضحت مع واحدة. يما ربي يشفيك قلبي حبيبتي. كاين واحد المثل واش يقول؟ يقول لك اللي خاف يبطل. ماشي اللي خاف نجا، اللي خاف يبطل، واللي خاف عمره ما يدير حاجة. شوفوا بزاف يشجعينا، يا هاجر شجعينا، يا هاجر قولي لنا، يا هاجر راني خفت، يا هاجر. ما باليش من وين تخافوا. انا نخاف من التكميم، يقصوا لي morceau من المعدة، نخاف من الشفط، نخسر دراهم كبار ونخسر لحمي ونخسر ميتي زاده من وين نخسر. مش ما راه نخسر والو. قولي لهم ماما افهموا، قولي لهم، قول لهم وش بيكم، وش بيكم. لا سل. ويوضح يا سيد يا محمد. ينطق عليكم استنسخ ما كنتم تعملون. راني جيت الكوزينة باه نعتهولكم. شوفوا فيه هذا، طلعوه بشيشيكم الاخر، يطلعوا كيما تحبوا. هذه تتنحى وترجع البنات. شوفوا كيفاه يشعل بزاف، عجبتني اللقطة تاع يشعل من هذه، شفتوها. وشوفوا لي لهنايا تقدروا ديروا فيه carte mémoire، يمشي بالفلاش، حبيتو يتشارجا بطبيعة الحال. ولا هنايا شوفوا تبدلوه لهنايا فيه FM MP3، يعني تردوه واش تحبوا نتوما ال mode l'essentiel. من هنايا تبدلوا chaîne باش تطيحوا في قناة دينية ولا تاع الغناء ولا تاع اخبار ولا تاع قال لي قلت لك. ومن هنايا تزيدوا وتنقصوا. يهبل يا البنات، يهبل كما كنتوا تشوفوا فيه. شوفوا لي صحاباتي البيجامه هذه شحال حلوة وشحال بهيونه، فيها les cœurs. نذكر لكم la page اللي تلقاوهم عندها، اللي حابة توجد العيد ولا تجهز تحب بيجامات، خلي لك la page عندها بزاف les modèles وعندها فيهم les tailles. شوفوا هذه بزاف هايلة، كيما كاينه وحده في ال vert تهبل يا البنات كنعتها لكم، وثاني كاينه وحده اخرى tissu تاعها يهبل لي كامل اعجبكم. sinon شوفوا لي هذه البيجامه كيفاه جاية، حبيت cute، تلبسوها في العيد، تلبسوها في رمضان في الليل، تكوني عروسه تلبسيها، تبغي تديها في جهازك، تهبل تهبل يا البنات. voilà صحاباتي دوك نزيد نعطي لكم les modèles الاخرين. هاي البيجامه يا صحاباتي اللي قلت لكم تهبل، la couleur تاعها في الصح خير من هكا، تبان هنايا شهبه mais في الصح ال vert تاعها يطربق. وشوفوا لي ال qualité تاع ال tissu، شوفوا لي باك ال tissu كيفاه يهبل يهبل يا البنات. شوفوا لي حبيت وجاية بال vert وال rose، شوفوا لي ال design اللي فيها، ال dessin اللي فيها بزاف هايل. شوفوا لي حبيت، واللبسه تاعها حاجة خلاف، ما حبيتش نلبسها يا اختي، لبسها مرة خلاف، تشوفوني بهم كامل في اليوم. انا المهم نعت لكم يا صحاباتي باه تديو افكار اللي حبات تدي زوز ولا. انا شوفوا هذه وهذه، ودروك نزيد نعت لكم وحده تهبل كي نلبسهم دروك تزيدوا تشوفوهم يهبلوا يا البنات. لبستها حاجة خلاف هذه، على هذاك ما لبستهاش، حبيتها اليوم spécial.